السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد بالنسبه للموديل ديال الشيمي اورغانيك. وصلنا للشابتر نيميرو 5 اللي غنشوف فيه لي زومير اي ستيريوزومير. الوغ كديفينيسيون اش كنقصدوا بلا ستيريوزومير؟ ستيريوزومير هي واحد ليتود لا ديسبوزيسيون دي زاتوم دي موليكول دون ليسباس، يعني واحد الدراسه اللي كتمكننا من ان نعرفوا التموضع وبيان الموضع ديال لي زاتوم ديال واحد الموليكول. مثلا نقدروا نعرفوا الهيدروجين فين كاين، اكسجين، كربون، نيمبورت كيل اتوم. Il existe trois types de représentation. عندنا ثلاثة ديال الأنواع: représentation de crâne ولا ما يسمى représentation projective، يعني تقدروا تلقاو crâne أو bien projective، représentation de Neumann et représentation de Fischl. في هاد الفيديو إن شاء الله نشوفو la représentation de crâne. باش نقدروا نديرو la représentation de crâne خصنا نحترمو شي قواعد. أول قاعدة، الكربون خصو يكون ابغي sp3، ça veut dire لي ليزون كلهم خصهم يكونوا باينين. ثانيا، selon Crame on respecte les conventions suivantes. يعني باش نديرو هاد لا ريبريزونطاسيون خصو يكون لنا دو ليزون بلان بريزونتي بار ان ترين، واحد جوج ليزون كنمثلوهم بواحد الخط عادي، واحد المستقيم. une liaison en arrière du plan représentée par des pointillés، يعني كنديرو واحد الخط متقطع شريطات هكا. une liaison avant du plan est représentée par un trait-plan، كندير واحد مثلث ولا واحد الخط غليظ. باش نقدروا نفهموا مزيان هاد لا ريبريزونطاسيون غندير واحد ليكزامبل. اول اكزامبل غنشوفوا الميثان CH4. بون بالنسبه للريبريزونطاسيون قلنا دو كرام عندنا الميثان CH4. الوغ اول حاجه غنديروا الكربون، ها هو الكربون. قلنا دو ليزون بريزونتي بار ان تري، يعني جوج غنمثلوهم بواحد المستقيم عادي. هما ليزون الاولى اي ليزون الثانيه. ابري اون ليزون اون اريير دو بلان، يعني وحده كتكون اللور كنمثلوها خط متقطع. ايوا نديرو هنا هادي نمثلوها خط متقطع اش كاينه اون اريير. ابري une liaison avant du plan est représentée par un trait plan. Voilà. بالنسبه للايثان عندنا جوج ديال الكربون. اول حاجه غنحطوا الكربون، فوالا الكربون الاول الكربون الثاني. قلنا دو ليزون بلان représentée par un trait. ليزون الاولى هي ليزون الاولى ديال هذا وليزون الاولى ديال هذا. ابري انا غنديرو ليزون الثانيه. فوالا يعني هما دو ليزون. قلنا ان ليزون اون اريير، هاي ليزون اللي غتكون اون اريير، يعني ما كنحاولوا نشوفوا الشكل من القدام من الفوق باش نعرفوا فين غنديرو لاغيير. و هذيك اللي كتكون افون هادي اون اريير. une liaison avant du plan، قلنا une liaison avant du plan نديروها هنا. بالنسبه لهذا اش هي عاوتاني افون نديروها هنا. وبالنسبه لليزون اللي غتكون اون اريير، يعني الا لاحظتوا في هاد لوكا ديال الايثان بحال خدينا جوج ديال الميتا وقلبناهم. مثلا هذا خديناه ودرنا واحد، خدينا واحد الميثان اخر وزدنا عليه سلام، يعني بحال هنا قديناهم. و بارفوا نقدروا نلقاو هاد لا فورم هادي او بيان هادي، يعني هنا هاد لي ليزون اللي كيكونوا سامبل بجوج يقدروا يكونوا الفوق او بيان وحده كتكون الفوق وحده كتكون لتحت. الوغ امتى كيكون هاد لوك، امتى كيكون لنا هاد لوكا، امتى كيكون لنا هاد لوكا، هادشي اللي غنشوفو في الفيديو جاي ان شاء الله، واللي غنشوف فيه لا ريبريزونطاسيون دو نيومان. هذا ما بقى لي غنقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.